باهل الان انك لم تتزوج امراه مغربيه على الجوال. هذا كلام خطير، اقاضيك. هتقاضيني؟ لا قاضيني، لا استنى بالله استخبى منك، لا تقاضيني. يلا يا بهاء، باهل ان انت ما تزوجت امراه مغربيه متعه على الجوال. عيب عليكم انتم. مش عيب علينا، انت في بث مباشر ويستمع اليك المئات بل الالاف يا بهاء. اتفرحت يا بهاء؟ بهاء انا معايا صورك يا بهاء، والرسائل الصوتيه اتبعتت لي يا بهاء. اسمع رسالتك. كلها كاذبه وانا رقمت ماكو، هذه كاذبه يا طيب اسمعك الان الرساله الصوتيه يا بهاء بصوتك، كلها كاذبه. صوتك يا بهاء، يا بهاء صوتك يا بهاء. وترون جواز المتعه على الجوال يا بهاء. يا بهاء في حد يتزوج ترضى لاختك تتزوج متعه على الجوال يا بهاء؟ كل ده باسم اهل البيت يا بهاء. سكر بهاء وهرب، سكر وهرب بهاء. اظن اختنا الكريمه اتينا بحقك الان وفضح هذا الزنديق. وخلينا نسمعكم رساله بهاء لان هي اتبعتت لي الان. بسم الله. جرح الابدان ولا جرح اللسان. الله الله يا بهاء، وانت جرح الابدان بالتطبير على الحسين ولا جرح اللسان. كمل يا بهاء. بس يوم اللي عقدنا وباهل الان، بس يوم اللي عقدوا على الجوال. وكان بيباهل الان من شويه ويقول لك لا لعنه الله عليه وحلف بالله ورسوله عياذا بالله. شفتم الكذاب؟ لا ان شاء الله الخطوه اذا الله قسم لنا نريد نروح تركيا. تركيا يا بهاء، تركيا يا بهاء. يا بهاء بفلوس الشيرازيه بقى. ما هو عوام الشارع المساكين المغفلين يدفعوا لصادق الشيرازي، والمذيعين اللي عند صادق الشيرازي ياخدوا البنات ويروحوا يتمتعوا بيهم يوم في تركيا ويرجعوا يتمتعوا الاول في الجوال.